السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير يا رب العالمين. معكم ميدو كيما مضاري خوتي، les likes و les j'aime ما تنساوش خوتي، ودي حاجة باينة خوتي، les likes و les j'aime خوتي، دعموا هاد القناة باش يوصلكم جديد. خوتي كاين واحد الموضوع انا اصلا مخي حبس منه، وكاين بزاف الناس اللي يفهموا مخهم حبس تانيك على هادي ملقبة كارولين اللي اصلها من تيارت وعايشة في la Suisse، تزوجت بمقاوري، دخلت في الديانة تاعه اللي قال لك لمدة 10 سنوات ما جاتش الجزائر للبلاد. خوتي هذه ولات مشهورة من طرف الحلابه، خاطر قال لك من اليوم الحلابه راهم يولوا منهم مشاهير في الجزائر وتولوا حاجة كبيرة. هذه ثاني حاله تصرا في الجزائر مور هذاك المهرج نتاع ريفكا اللي قدر يدم غاشي مقام الشهيد في الجزائر العاصمة، وهذه اللي قدرت تلم الغاشي اللي جاو استقبلوها بالزغاريت مطار هواري بومدين والبكا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. تقول أنا حسبت كاع راه جايبة مفتاح القدس، راه جاية هذيك الفتوحة، جاية حاجة تفتح القدس، مفتاح القدس راه جايبة، ولا راه جايبة ولا من حافظة 60 ولا عالمة مشهورة تاع قرآن ولا فيلسوفة. داروا عليها رواج جديد، رواج كبير، والناس تبكي، والإعلام يحكي، اليوتيوب يحكي. خودي ما نكونش حاسب انا بلي الشعب الجزائري كاع كيما هاك خوتي، راه مخها حابس باش نقيم انا وحده كيما هادي، انسانه عادية وعندها قناة في اليوتيوب، اقسم بالله عندها محتويات ليس لهم قيمة، ما عندها حتى قيمة في هذاك اليوتيوب تاعها اللي راه دير به، ما عندها حتى نشاط، تضل تهضر خوتي ودير واحد الأول. شوفوا واش دير، شوفوا الحكم لكم خوتي، وعندها غاشيها وناس مدعمينها وتدعي لها. سبحان الله، مجمعة ريبيكا وجاد وهبي وهذاك يوسف سفيان بوعيط، لا حول ولا قوة إلا بالله. خوتي حاجة كيما هادي مؤسفة مؤسفة باش نشوف أنا مطار هواري بومدين مملوء إلى آخره على جال وحدة كيفها كاين ناس ما مشهورة، ما عندها ميدالية ذهبية، ما لاعبة أولمبية، ما دارسة القرآن، ما فيلسوفة، ما والو. هادي واش فيها قلت 10 سنين في الغربة، كان راه كاع 30 عام جا استقبلوه عادي. ومين جا عالم كيما هذا، عالم كيما هذا، عالم مشهور قريب 1500 اختراع و20 براءة اختراع معترف به عالميا، ما استقبلتوش في المطار هواري بومدين وامور عادية. عالم كيما هذا فيلسوف. شوفوا خوتي العقول الضيقه، شوفوا هذه هي الحاجة اللي تبقى عليها الخاطر والانسان يزيد يمرض. ورانا غادي نوصلو خوتي مي تقيم نتوما حوتاله كيما هادي، ها كارولين، هذه هي الاسلام، هذا هو الاخوة، هذه هي الثقافة، ها هذا هو الاسلام، هذه الثقافة. خوتي ورانا راه واصلين، ورانا واصلين، ورانا واصلين، دائما رايحين في الطريق العوجه، ما نحبوش الطريق المسقمه. قيم انا وحده كيما هادي وتقول وقادرة تلم ماش عارف من الالوفات مشاو عندها للمطار تاع هواري بومدين. خوتي واش نقولكم في الاخير، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.